السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه بروفيل للتعلم. الوغ كما كتلاحظوا في هذا الفيديو هذه غادي نهضروا على لو ديرني جور دان كونداني. لو ديرني جور دان كونداني سي ان رومون ا تيز لو جونغ ديالها ديال فيكتور هوغو، واللي تتعاود لينا لو جورنال دو سوفرانس، اليوميات ديال المعاناه دان كونداني امور، ديال المحكوم بالاعدام. الوغ باش نعرف الاحداث اللي وقعات في بيسيتر خاصني نعرف انه من لانونس دو فيردي، من تيتنطق الحكم فيردي الحكم حتى ليكزيكسيون، حتى الاعدام، لو كونداني خصو يدوز 6 سيمانات 6 سيمين ا بيسيتر، 6 سيمانات في بيسيتر. ماشي غير هاد لو كونداني اللي سنهضروا عليه حنا لو بيرسوناج برينسيبال ديال لوفر، مي كاع لي كونداني امور خاصهم يدوزو 6 سيمين في بيسيتر. في لو ديرني جور كيوقع ترونسفير كيصيفطوه لا كونسيرجوري، من لا كونسيرجوري كيمشي لا بلاص دو غريف و تيتسناه لا غيوتين، يعني الاعدام. هنا في هاد لا فيديو هادي حاولت نشيماتيزي شويه الخدمه باش تجي سهله. دونك سوبوزون كو نفترضوا حنا هاد لا لين هادي هما هادوك 6 سيمانات اللي غيدوز في بيسيتر. فوالا دونك بالنسبه لو بروميير شابيتر لو كونداني قال لنا بانه الى ديجا باسي 5 سيمين في بيسيتر، يعني لو بروميير شابيتر كاين هنا، وهذا الشيء اللي تيخلي التلاميذ يدوخوا في الاحداث، هذا الشيء اللي تيخليهم ما تيبقاوش تعرفوا امتى وفين. بالنسبه للبروميير شابيتر عندنا لو كونداني دوز 5 ديال السيمانات، ولكن في الدوزيام شابيتر غادي يوقع واحد لو روتور اون اريير، يعني هو راه كاين هنا كاين في بيسيتر، ولكن تيدير واحد الفلاش باك روتور اون اريير باش يعاود لينا لي 3 جور دو بروسي، هادوك 3 ايام ديال المداوله في الملف ديالو، ويعاود لينا شنو وقع في التريبونال اللي هي المحكمه، ويعاود لينا لي سونتيمون، الاحساس ديالو فاش عرف انه سي ان كونداني امور، انه غيتحكم بالاعدام، الوغ كو هو كان كيتسنى لا ليبرتي، كيتسنى الحريه. دونك المشكل اللي تيوقع في الامتحان باغ اكزومبل ملي تيعطيك هاد الشابيتر الثاني وتيقول لك او سو تروف لو ناراتور، انت كتقول ليه راه كاين في لو تريبونال، الوغ كو راه خطا، حيتاش لو ناراتور راه كاين في بيسيتر ياك، ولكن تيرجع دار لينا غير ان روتور اون اريير، غير تيعاود لينا غير واحد سوفونير، ذكرى كيفاش توقع وشنو الاحساس ديالو فاش تحكم بالاعدام. يعني الاحداث راهم في التريبونال، ولكن لو ناراتور راه كاين في بيسيتر. شابيتر 3 فاش عرف انه ان كونداني امور، il commence à accepter l'idée de la mort. بدا تيقول لنا nous sommes tous condamnés à mort، كلنا غادي نموتوا، بيتيتر كو هذاك لو جوج يموت قبل مني كاع. الوغ هنا بدا يتقبل هذيك الفكره ديال الموت. في لو شابيتر 4 عندنا لو ترانسفير ا بيسيتر. الوغ ايماجين هنا راه هو في بيسيتر وتيعاود لينا على كيفاش داو البيسيتر. هنا فين تيوقع هذيك البيرتورباسيون، التلميذ ما كيبقاش يفهم او غادي نبيه البيسيتر او ميم طون راه في بيسيتر، مي الا عرفتي بانه راه غير جالس كيعاود لينا ذكريات مضات وهو جالس بيسيتر، غادي يجيك انه راه سي تو طافي لوجيك. بالنسبه للشابيتر 5 هضر لينا على لي زيفينمون اللي وقعات كي ريتم لا في ا بيسيتر، هي فاش وصل لبيسيتر وكيفاش تعاملوا مع هذوك لي غارد، وفاش عرفوا انه تيعرف لو لاتان اللاتينيه، ولات عنده واحد الامتيازات، عطاوه اون لامب مصباح وبلوم ريشه، بابيي اوراق ولونكر المداد. هي فاش بدا يفكر في لو بروجي ديكريتور. وبلا ما نساو الارغو اللي هو لونغاج ديال لي بريزوني، ديك الهضره اللي تيهضروا بها دوك اللي كيكونوا محبوسين، اللي سميتها الارغو، وكيطرحوا فيها بعض الاسئله في الامتحانات. الوغ انا غادا نوقف لا فيديو هذه باش نمسح هاد لي زيفينمون ونكتب لا سويت. حاولوا نتوما تكتبوا هاد لي زيفينمون، طولوا شويه هاد الخط باش في الاخر يكون عندكم لي زيفينمون كاملين حتى نوصلوا لهذيك ليكزيكسيون. الوغ من بعد هذيك لا ديسيزيون ديال ليكريتور ولا لو بروجي ديكريتور، فاش بدا تيقول واش نكتب لو جورنال انتيم ديالي ولا ما نكتبوش، علاش غادا نكتبو، علاش نعتقل الاخرين وانا ما قادش نعتقل نفسي، انسي دو سويت. الوغ في الشابيتر 8 هضر لينا على لو بورفوا اون كاساسيون، اللي تيعني النقد
هنا البورفوا اون كاساسيون هي فاش المحامي تيدير استئناف باش ينقض في الحكم، ومن بعد غنعرفوا في لي شابيتر اللي جايين ان هذاك البورفوا اون كاساسيون اي تي روجوتي، يعني تلغى ما تقبلش. 9 شابيتر 9 عندنا لو تيستامون. تيستامون هي فاش تعرفنا على لا فامي، العائله ديال لو كونداني امور، عرفنا بانه عنده اون في كي سابيل ماري و اون مير و اون فام. 10 و 12 هضر لينا على لا ديسكريبسيون ديال لا سيلول اللي هي الزنزانه اللي هو فيها. بدا تيقلب في هذوك لي زانسكريبسيون دو ميور، هذوك الكتابات اللي كاينين في الحائط، وتعرفنا على دي كريمينال اللي مكاتبين السميه ديالهم بحال بابا فوان انسي دو سويت. دونك 13 و 14 هضرنا على لو ديبار دي فورسا ا تولون. لي فورسا اللي هما اللي محكومين بالاشغال الشاقه، لي فورسا او بيان لي غاليريان او بيان لي بانيار. فاش مشاو لتولون اللي هي هذيك البلاصه اللي كيديروا فيها لي طرافو فورسي، وفي النهايه ديال هذيك السبيكتاكل لحقاش وصفها لينا بحال واحد السبيكتاكل اي سيفانوي سخف وداوه لانفيرموري في لا نوي، داوه لانفيرموري. فاش كان في هذيك لانفيرموري سمع واحد لا شونسون. هاد لا شونسون سي اون شونسون اللي هي باللونغاج ديال الارغو اللي كيما قلت لكم دابا هي اللونغاج ديال لي بريزونيي اونتوندو دوبوي لانفيرموري. سمعها فاش كان في لانفيرموري، واللي كانت كتغنيها واحد اون جون في اللي ابين عندها 15 عام. بالنسبه ل 18 و 19 راه هو لو ديرنيي جور، يعني هنا غنبداو لو كونت ا روبور، العد التنازلي باش نوصلوا ليكزيكسيون اللي غتكون مع 4 ديال العشيه. الوغ لو ديرنيي جور بدا لينا من 18 شابيتر 18، وهو عرفو فاش جا عنده هذاك لو غيشوتي هذاك لو غارد وقال ليه شنو بغيتي تاكل اليوم، بحال هكا غيحقق ليه هذيك الامنيه الاخيره ديالو. من بعد جات لا فيزيت دو ديريكتور، جا عنده لو ديريكتور فاش قال ليه مسيو كوم كوا لو ريسبي الاحترام. ومن بعد لا فيزيت دو بريتر الراهب اللي تيجي وتيدير لا كونفيسيون، تيخلي هذاك الكونداني يعترف بالذنوب ديالو. الوغ هذه لا بروسيدور، تيجي لو ديريكتور تيتبعوا لي بريتر اي بوي لويسيي اللي هو المفوض القضائي، وغادي نمشيو معاه الدوزيام ليو اللي غنشوفوه في لا فيديو الجايه اللي هي لا كونسيرجوري. الوغ كنتمنى نكون فدتكم في هذا لا فيديو هذا. بقاو عندكم شي تساؤلات خليهم لي كومونتير. شكرا على المتابعه والى اللقاء.